ومع دخول الجالية المغربية ومع دخول فصل الصيف، كل نهار البنات كيسولوني: مايا، بغيت ندير la lipo، فين تنصحيني في كازا؟ فين تنصحيني؟ عند من نمشي؟ اختي، ما ننصحك تمشي عند حتى حد. مازال botox، filler، بغيتي تلعبي شوية في وجهك وتقادي الفرصاده، حتى الا ما صدقاتش لك 6 mois، 8 mois، داكشي كيمشي وترجعين كما كنتي. اما الزين ديالي، quand tu fais une lipo ratée ولا ملي كديري شي تقطيعه ديال الطابليه ديال الكرش، هي ratée pas ratée، c'est très moche. كيسحب لكم زعما كتولي عندك الكرش واعره. C'est pas joli، la cicatrice est moche، البوط كيعاودو يطلعوه، كيجي داكشي في شكل عند راسك ملي كتصوبها زعما غتعراي وغتلبسي ال maillot deux pièces. صحابتي كلهم اللي مصوبين الكرش ما كيلبسوش deux pièces. Et puis souffrir autant باش تراسيها. Alors هذاك ال traçage ديال الكرش كيليق لصحابات اللي عندهم كريشه صغيرة فيها شوية الشحيمه وكتجي مطراسيه و c'est pas joli، زعما مطراسي les abdos، زعما c'est pas de vrais abdos، c'est effet abdos، c'est bizarre، cartonné، ما فيها لا ليونه ولا انوثه. كيكون un problème معقدك في حياتك، صافي ما بقيتيش كتقدري تشوفي راسك في المرايه، كتمشيو عند طبيب واحد، صافي كتعطيه راسك هكاك. نشوف الطبيب الاول والطبيب الثاني ونشوف الا قدرت نديرها برا المغرب ونصوب top ديال السوق. في المغرب واحد le médecin مصوب لنفس patiente خمسة ديال les lipos، خمسة ديال les lipos. وهادي كيفاش تسمحي لراسك انك tu te fais autant de mal؟ Parce que tu ne te fais pas du bien. Donc تقابي partout وكتعاود تربي الشحمه مرة اخرى وتعاود تمشي تحيدها وتعاود. Non، là là là، c'est grave. وهاد الطبيب اللي تدخلي عنده وما يديرش لك un bilan sanguin شامل وكامل، هذا عر الله. واش نتوما بعقلكم هكا كتلاحوا؟ كاين اللي كيدير certaines pratiques في ال cabinet وما عندوش الحق يديرها في ال cabinet قانونيا، يمشي فيها وكيديروا في ال cabinet باش ما يخسرش، باش ما ي... وانتم جايين فرحانين هكاك: اختي، غندير la lipo. عرفتوا داك الالم؟ Vous pouvez pas imaginer à quel point ça fait mal et je sais de quoi je. عرفتوا شحال ديال البنات كنعرف وقعوا لهم مصائب عظمى à cause de la lipo؟ راه vous n'avez pas conscience د الخطر اللي كتلعبوا فيه. نعاود نقول لكم، les cas extrêmes، المشاكل الكبيره، يه نصاوب، ولكن نعرف عند من نصاوب ونختار le meilleur médecin اللي يصاوب ليا. ولكن تبداو تقلبوا عند رخصو تخليه نصو، لا، وهذا كيعاودوا عليه زوين، وتمشي عنده هكاك وتحط هكاك، قال لك OK، صافي، تلاحيتي كتصاوبي. راه les machines زوينين. انا aujourd'hui زعما كل ما كنت obligée انني نعاود les implants ديالي اللي ما غنعاودهمش في المغرب جوج، je n'aurais pas fait ça. شحمه عادي جدا. Tu es une femme، بغيتي ما تكونش عندك الشحمه ولا سيلوليت طبيعيه، نهار الرياضه. ما قديتيش عليها، راه les machines ما قديتيش عليهم، خيطي فمك. ما قديتيش تخيطي فمك، تقبلي ton corps وسكتينا وهني الوقت. باش نسولكم، مع من باغيين تقادوا؟ مع من؟ مع les Kardashian؟ مع بحال les Kardashian؟ عندك فلوس الكارداشيان، عندك l'entourage ديال الكارداشيان، عندك الاطباء اللي عند الكارداشيان، عندك دوك الرجالة اللي موزعين في ديك البلاد السعيده. انتي اختي المغربيه، عندك الفورمة ديال المغربية méditerranéenne، ال bassin عريض، الشحمه génétique لاصقه لك في شي قناة وخا طير وتنزل ما غتحيدش. عمرك ما تكوني بحال الروسيات ولا بحال السويديات، هكا ما كاين والو، كتولد الغد ليه بحال عمرها ما ولدات. On est différentes de هاد الناس. ما حنا في نفس القاره، ما حنا في نفس البلاد، ما عندناش، ما كبرناش ب la même alimentation و beaucoup de choses. Donc dans le cas البنات اللي انتي الا كنتي انتي كيعجبوك les grosses fesses، مشحمين ومغجغجين ومحرحرين بحال هكا، وكرشك مضروبة من الجنب حتى الجنب باش تلصقيها، و المهم نتوما وما جوار ذلك، OK، انا كنقول لك اختاري le meilleur médecin اللي غادي يدير ال bilan sanguin total وتكوني وما واخداش le risque. Dans le cas contraire ديال حكا مع الولاد والراجل باقي صغير والراجل كيموت على الفورمة ديال الكارداشيان وهو اصلا ما فيه ما يتشاف، داير كالقرد والزغب recto verso، ما توزعش ليه غير من هنا لهنا. من 2005 هو كيقول حكا غيزرعو، ما زرعوش وما زوينش هي جوج، وما عنده حتى فورما وكرشو مدليه وما عنده rien، ما physiquement un grand bof. تنوضي انتي pour lui plaire وباش حكا ما يخونكش وباش حكا ما يمشيش لك الراجل كان عنده شوية ديال الفلوس، تمشي تشاركوتاي et tu mets ta vie en danger وتخلي ولادك يتامى موراك. ايوا باز، والله الا باز. ولكن هادشي هاد les réflexions هادو راه كيجيو avec le temps. انا هادشي كنديرو حيت انا غلط، bien sûr. هادشي كيجي avec la maturité. Donc البنات اللي كتفرجوا فيا، au lieu d'arriver à un certain âge ولا à certaines décisions وتندموا عليهم، تصنتوا. ونزيدكم، الراجل اللي والده معاه الاولاد ومدوزه معاه العشرة والوقت والحلوه والمره، وبدا يعيب لك في كرشك وبدا يعيب لك في جنابك، بدا تعيبي فيه هو نيت، عريه قدام المراية وعديهم ليه. يقول لك الراجل ما كيتعبش، كتعاب الدراري، arrêtez avec ça. واللي كيبغيك بصح نيت ما كيعيبش فيك، كيقدر tout ce que tu as fait pour lui، كيقدر les grossesses، كيقدر le corps ديالك كيفاش تبدل، comment c'est éprouvant، comment c'est dur d'être une jeune femme et de devenir maman et tout ce qui va avec. اللي كيهز بيك وكياخذ بعين الاعتبار le changement d'un corps de femme normal ما يتجرأش يعيب فيك. Donc les mecs، calmez-vous، تكالماو شوية وخموا لعيالاتكم بقلبكم ماشي بعينيكم وبالشهوات ديال المكابيت. Prenez conscience، mesdames، بان الالاف ديال العيالات ماتوا في les blocs opératoires ب les lipos parce que عياو من les remarques ديال leurs maris. في هادشي غير قول c'est vrai، tu sais que c'est vrai، ياك؟